سلام تعني هبلي كورات فتوات تختاتلتي مدف سابوين تايمس لمون كم تلمود نزع زحرنا يوم حصرتن وانا نزلنا يمجينا تحزنا لكم مسينا لنا نسلنا مكتالكم نعدم فلما قندنا تطمنا بخم كنبل قبسي نقود دا قد في هداسي إثيوبيا ناب عالم لخ بيت فرد كم توسدو قليصا بزرزرنا ملكتو قود دا قوان يوم إيرتراج صعوق استبخال الدبلوماسا وركباتات أناخيرا بمقصال لومي آب زكايدتو زل على ربحا كم زركبو لستنقرلو دبلوماسا وركب إثيوبيا تنكوسا قبل عليه تكايد الله كتب الكاسيسا لا إيرترا بزرزر كن ملكتو إنام بخالي وغن دما أي تجيتا جوردا مريحنة إيرترا أزيوزن عادي كبله نادا عريب الله بزرزر كن ملكتو إنام زيومن قالوا تنزكات كورات فتوات تختاتلتنا اسكافت صامة بمصنح كتكتاتل وند عدمنا ونقوني لايك ومين شير سبسكرايب مقبرات زنقعو سنة صاني تكبر لنا manufacturing industry تجري نمعباي إسران حدا أبلاس زلوا كونسل تتعيشوا أب مدرخ متأش كونسل زترخبة بريزيدنت جزيا من محدار تجري ليتنال جنرال تادس وردم نعود manufacturing industry منجستي فولي تخرت هيبو كسر حلي كله تقيسوا منهم اتستطايش كونسل ببريزيدنت جنرال تادس ورد زمرحن إسران حدا أبلات حيزو بزحات سيكترات زحاقفم نايب علو ودابتاتن زهلوا مقانو تقاليس اللهم ليتنال جنرال تادس ورد كم زبلوا عودو اندستري تقرأي بسانكس أقام مريتم فاينانس تقطتا حيل ساعتن كالوتن زي عبي عودو يكبلو تقاسو خوينم اتوم زبزحو بعلاوي تقامات سلازخونو بهسوس كإرام يقبا قبلو تقيسام اللهم سان توديب كمسرح اتعودي كندتي كهبو زقبا ربحا اي هابن زبالو اتوم بريزيدنت يقداس اب يدللتن والكسباتن وديعو عددا زي معري محدارا خوينو مصنحو قاليصم اللهم اقدا يسنت متاش كونسل مانيفاكتشرينج اندستريز اقامات تحابيركا بمفتح لو تنمصاي زبالو بريزيدنت جنرال تادس وردا ابي داغ محويتن حنصتن تግራይ قد اندستري عزوز بمقانو منغست بتخرت كم زريو اغنزيبم اللهم حلفيت بيرو اندستري تግራይ ويزرو الماس قبرت صادقه كم زبالو دما مانيفاكتشرينج اندستري تግራይ كاب زبصحو عنوتن محواي يسرحكوا انت خلوم إذا عودي أبي قطبة تجري زلوا جدا بميزان هذا سيكتر بينو زودو سلزي خونا ببريزيدنت زمرح كونسل كتايش تغيير إقبالات قيسان اللهم كاب فيدرال زتوصل تمكرو إثيوبيا تمرتن نابي تجري مجم تجري تفري بزبل تيما نحوية إندستري تجري بزرب حملكعو كنتك أملينا كبلاون وسيخان تقيسان اللهم أتستعيش كونسل إسران حالن عبالات شعات كوميتي كلاستر زحز مخانون تقليس اللهم اتمدرق حالفتي عيو منغستي عبز ترخبلو ما بقس حساب قريبو النات زتايلو كم زركم ون بيرو قدات كوميونيكيشن تقراي تاويسلوم قبسي قداي قد في هداسة إثيوبيا ناب عالم لخاو بيت فردك وسدي كتبل كسي عريبا أزيز تقلس مبال سمنا حفشاو قباي حبرات حقرات عبز تخايد الأوان تخون وكالتي كلت يوم حقرات ترخيبا مقوت كم زكايرون كفل تخايلو لهم منستر قدات وصا قبسي بادر عبد اللاتم عب حفشاو قباي حبرات حقرات عبز اسمعوا مدرم إثيوبيا بمخنيات عبي قد في هداسة إثيوبيا يوات عب تحتواي تفاسس زركبو مليونات أب حدقا كود غيرايا كبلو أب زقربو كسي قليص أملوم نزي سيعبو دما نازو قداي ناب عالم لقاو بيت فردي كام زوصدوه أب تزنبرا كركر كتاك استرايلوم أب حورات منقستات مختل قوامي وكل إثيوبيا آيتي يسف كاسايا أب زخابو مرسم قبسي بزعبا عبي قدف هداسة إثيوبيا زقربتو زربا مسارات زيبو اللي كبل ملاش كفترايلوم آيتي يسفون كتسأل بمبال قبسي بزعبا قدف هداسة إثيوبيا بترجعامي أمونات الزيخون وكستات ناب بيت مخرج التحورات حجرة تقريبا كبل تقاس أنت خون أزيد ما فاتي متقبل نتيبلون كبل تقيس اللهم كرم حزي كبسن سودان بحبر عب زريعة قدبه زرب أكيدا إثيوبيا توصل زلا بينا وسقمتي نرجعت اتزبا أب حدقة زئتو كم زخون بترجعامي كخاصة كم زتنها زذكريون
ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ኤርትራ ኦስማን ሳልሕ ኣብ ጽዑቕ ዲፕሎማስያዊ ርክባት ቀጺሎም ይርከቡ። ኣብ መበል 80 ሓፈሻዊ ጉባኤ ውድብ ሕቡራት ሃገራት እንዳተሳተፉ ዝርከቡ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ኤርትራ ኦስማን ሳልሕ ሎሚ ምስ ዋና ጸሓፊ ውድብ ሕቡራት ሃገራት አንቶኒዮ ጉተሬስ ተራኺቦም ከም ዝመኸሩ ተገሊጹሎም። ብፍላይ ኣብ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪካ ኮነ ቀይሕ ባሕሪ ኣመልኪቶም ብሰፊሑ ዝመኸሩ ዋና ጸሓፊ ውድብ ሕቡራት ሃገራት አንቶኒዮ ጉተሬስን ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ኤርትራ ኦስማን ሳልሕ በወገን ኢትዮጵያ አንጻር ኤርትራ አንጻራሊ ዘሎ ሓደጋ ኩናት ኣመልኪቶም ከም ዝመኸሩ ተገሊጹሎም። ብፍላይ ኤርትራ በወገን ኢትዮጵያ ተደጋጋሚ ትንኮሳ ይገጥማ ከም ዘሎ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ኤርትራ ኦስማን ሳልሕ ንዋና ጸሓፊ ውድብ ሕቡራት ሃገራት አንቶኒዮ ጉተሬስ ስፍሕ ዝበለ መብርሂ ከም ዝሃቡ ተጠቂሱሎም። ኢትዮጵያ ንሉዓላዊ ግዛት ኤርትራ ብምጥሓስ ዓሰብ ናይ ምቁፅጻር ትልሚ ሒዛ ተንቀሳቀስ ከም ዘላ ዝነገረላ እንትኸውን ይኹን እምበር ኤርትራ ንዝኹሉ ንኩናት ዝዕድም ምንቅስቃስ ኢትዮጵያ ንምምካት ዲፕሎማስያዊ ቃልሲ ተመራፂ ብምግባር ሰፊሕቲ ቃልስታት ኣጠናኺራ ቀፂላ ትርከብ። ኤርትራ ኣብ ታሪኻ ኣብ ከምዚ ዓይነት ጽዑቕ ዲፕሎማስያዊ ርክብ ኣትያ ከም ዘይትፈልጥ ዝነገረላ እንትኸውን እቲ ናይ ሕዚ ዲፕሎማስያዊ ጻዕርታታ ንኢትዮጵያ ካብ ፀዋታ ወፃኢ ናይ ምግባር ዕድሉ ሰፊሕ ከም ዝኾነ እንዳተጠቐሰ ይርከብ። ነበር ፕሬዝደንት ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይን ኣማኻሪ ቀዳማይ ሚኒስትር ኣብ ጉዳይ ምብራቕ ኣፍሪካ ዝኾነ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ኤርትራ ተኸዶ ዘላ ምንቅስቃስ ብስለት ዝተመልኦ ክብል ጠቒሱ። ኣይተ ጌታቸው ረዳ ኤርትራ ኩናት ካብ ሃገራን ካብ መሬታን ንምርሓቕ ተኸዶ ዘላ ሰፊሕ ርሕቀት ናዕዳ ዝግበረሉ ክብል ጠቒሱሎ። ይኹን እምበር መራሕቲ ትግራይ እቲ ኩናት ኣብ ትግራይ ክኸውን ዝገብርዎ ዘለዎ ኣዝዩ ሓላፍነት ዝጎደሎ ምንቅስቃስ ክቃለሱ ክብል እውን ክዛረብ ተራእዩሎም። ኣይተ ጌታቸው ረዳ ነዚ ዝበሎም ሎሚ ምስ ግሎባል ፓወር ሽፍት ምስ ዝተብሃለ ማዕኸን ዜና ብእንግሊዝኛ ኣብ ዝነበሮም ሰፊሕ ዝበለ ጻኒሒት እዩ። ኣይተ ጌታቸው ረዳ ኤርትራ እንተተኻኢሉ ኣብ ዞባ ደቡብ ትግራይ እንተዘይተኻኢሉ ናብ ክልል ኣምሓራ እቲ ኩናት ብምድፋእ ካብ መሬታ ዝረሓቐ ኩናት ንምውላዕ ተንቀሳቐስላ ክብል ዝጠቐሰ እንትኸውን እዚ ንኸይኸውን ክቃለስ ክብሉ ጠቂሶም ኣለዉ። መራሕቲ ትግራይ ኣብ ትሕቲ ሽርሒ ኤርትራ ወዲቖም ክብል ዝጠቅስ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ኣብ መሬት ትግራይ ኩናት ተኻይዱ ትግራይ ቁጠባ ክሕሰይ ዜጋታት እውን ካሃልቁ ዝኽእል ኩናት ኣብ መሬት ትግራይ ክካየድ ይሰርሑ ኣለዉ ክብል ብተርክ ወቀስ ተራእዩሎም። Now what the Eritreans are trying to do, okay, is to make sure that the conflict goes southwards. So rather than confronting the federal government, whatever its intentions are in the Eritrean border, because they don't have the numerical advantage, they don't have the technological advantage and all that, they want to send the conflict away from their borders, and it was going to be either in Tigray or in Amhara. So if some conflict erupts, then at the expense of the people of Tigray, that is going to happen at the expense of the people. That's what I don't want to see. That's why I will fight to the nail against my erstwhile comrades, because what they are trying to do is to invite the federal government to fight whatever war, whatever conflict it might have in Tigray, and that would only happen at the expense of the people of Tigray, at the expense of my sisters, at the expense of my brothers, at the expense of my parents. That I would fight to the nail as long as I'm alive.